هادشي كامل وانا من غنبدا هادشي هذا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ابراهيم، مالك سالف؟ والله الا جابك الله، خصني نعدل cordon bleu وحرافز لي من غنبدا. cordon bleu ساهل، كتشدو الدجاج، كنفتحوه، كنديرو فيه la dinde fumée وكنديرو فيه الفروماج، كنروليوه، كنديروه يبرد، après كنبانيوه وكنقليوه في الزيت. صافي. صافي فقط. ساهل ما تسمى والو، يخليك معانا. هذا هو ال cordon bleu ديالنا. دابا غادي نديروه في الفريغو باش يجمع راسو واحد 15 دقيقه. بالنسبة للبطاطس كنسلقوهم في الماء بارد مالح. البشاميل ديالنا هي وجدات. الا كنتي ولد ولا بنت وكيعجبك الطبخ و pâtisserie، معهد انوفاتيك اللي تبارك الله اليوم كيوفروا لك جميع الخدمات من ال zéro حتى ترجع محترف ان شاء الله مع الشيف ديالنا. دابا غنقوموا بالتقديم ديال طبق cordon bleu. حنا في معهد انوفاتيك كنديروا اطباق عالمية واطباق مغربية. بالنسبة لمدة التكوين هي 11 شهر، وفي الاخر ديال التكوين كيكون عندك stage في احدى الفنادق والمطاعم هنا في طنجه. هادشي هذا كيبان لي هو مزيون. هاك قياس الشيف. وقيل انا اول واحد اللي غادي نجي نتسجل. بسم الله.